صباح الخير البنات، كيف صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم في اليوم السادس من سلسله ريجيم. كيف كتشوفوا معايا هذا هو الفطور. عندي هنايا كاس شاي بدون سكر كيف العاده. اللي بغى ياخذ حليب خالي من الدسم مزيان، اللي بغى ياخذ دانون او ياغورت طبيعي مع في الفطور ماشي مشكل، اللي بغى ياخذ عصير البرتقال حتى هو ماشي مشكل، قهوه بدون سكر كلشي مسموح. عندي هنايا زيت الزيتون، ربع رغيفه الخبز الزرع، عندي هنايا قطعه جبنه مثلثه لايت. هذا هو الفطور ديال هذا النهار ان شاء الله، نتمنى يعجبكم. ما تنساوش دائما من تفيقوا شرب الماء كثيرا، وما تنساوش الرياضه. نتلاقاو ان شاء الله مع الغدا. بالنسبه للغدا ديال هذا النهار راني صورت لكم، ولكن في الاخير لقيت راسي ما تصور حتى شي حاجه. دابا غادي نعاود نشرح لكم ان شاء الله. عندي هنا ابلي، خديت منه 4 ديال المعالق كبار ديال ابلي، درتهم في الماء وطيبتهم عادي. عندي علبه ديال الطون صفيتها من الزيت ومررتها تحت الصنبور. اللي عنده الطون ديال الماء يستعملو، واللي ما عندوش يستعمل الطون ديال الزيت، وغادي يغسلو تحت الصنبور، يصفيه من الزيت ويغسلو. كيديروه في الصفاي وكيمرروا تحت الماء. هذه الاولى. غادي كنخلط الطون ديالي مع ابلي اللي طيبته من قبل. هادو غير 4 ديال المعالق كبارين ديال ابلي، طيبتهم وخلطتهم مع علبه ديال الطون اللي غسلتها من الزيت. اللي عنده الطون ديال الماء يمكن ليه يستعملو. عندي هنايا جزره مبشوره، خيار مقطع، خياره وحده مقطعه وجزره، و4 المعالق ديال ابلي. عندي هنايا البرتقال معصور طبيعي بدون سكر، طبيعي عادي. هذه هي الوجبه ديال هذا النهار. اللي ما عندوش ابلي ما عندوش الطون يمكن ليه يرافق السلطه مع الخضر، قطعه ديال الدجاج مشوي، 2 بيضات مسلوقين، كيف اي حاجه بغيتيو ديروها ديروها. المهم ما يكونش الزيت، ما تكونوش داكشي قليينو، وما يكونش السكر بزاف، وما تكونش الملحه زايده بزاف. هادشي اللي غادي نقول لكم. قويو من السلطه. هذا هو الغداء الاخير في هذا النهار ديال الريجيم. بقى لينا غير العشاء ان شاء الله. غادي ناخذ كالعاده اما ابلي مع حليب خالي الدسم، اولا ياغورت طبيعي مع الليمون. بالنسبه للسناك انا خديت برتقاله قطعتها ودرت عليها القليل من القرفه. بغيت نشارك معكم هذا السناك لحقاش ما شاركتوش معكم. كنت كناخذ الليمون البرتقال عصير اولا الخس او الخيار او شي حاجه فاكهه، ولكن دابا اختاريت ندير القرفه مع الليمون باش اللي كتعجبو راه يمكن ليه حتى هو ياخذها بالوجبات. راه مزيان، والقرفه زوينه بزاف ومزيانه للريجيم، كتساعد على تخفيف الوزن. هذا هو السناك اللي بغيت نشارك معكم اليوم. بقات غير وجبه العشاء ان شاء الله، هي الاخيره هاد النهار في الريجيم، وغدا ان شاء الله غادي يكون راحه، غادي يكون فري. بالنسبه لوجبه العشاء عندي هنايا ياغورت طبيعي بدون سكر، مع عصير نصف ليمونه حامضه كالعاده صافي، وكنخلطهم لوجبه العشاء ان شاء الله ديالي. ما تنساوش عافاكم طيله الريجيم كان خصكم ديروا الرياضه وتشربوا الماء بزاف. دابا اسبوع داز من الريجيم، ان شاء الله غدا الفري. كننصح الاخوات اللي متبعين الريجيم ماشي زعما الفري انهم ياكلوا شي حاجات اللي
بزاف نهار كله ما ياكلوا، لا ياخذوا الوجبات ديالهم 3 وجبات اللي بغاو ياكلوهم، ما يكثروش السكر، ما يشربوش مناضه، ماشي غير الفري راه صافي، راه صافي، راه خاص ياكلوا زعما الممنوعات بزاف. هادشي اللي غادي نصحكم به، وشربوا الماء بزاف وديروا الرياضه دائما. بالنسبه للاخوات اللي غادي يقدروا يعاودوا هذا الريجيم، يعاودوه اللي كيديروا نهار ديال الفري ويعاودوه الاسبوع الجاي ان شاء الله. الاخوات اللي ما غاديش يقدروا دائما يبقاو يواظبوا على اكل صحي، ما ياكلوش الماكله اللي ماشي صحيه، وينقصوا من الخبز، والخبز طريف الخبز اللي غادي ياكلوا في اليوم ضروري يكون ديال الزرع بالنخاله ديالو، ديال القمح مزيان. كيساعد بزاف على الشبع، كتحس بالمعده ديالك شبعانه. وضروري السناك، ضروري منه طيله الفتره ديال الريجيم، ضروري من السناك 2 ديال لي سناك، واحد بين الفطور والغداء، وواحد بين الغداء والعشاء ان شاء الله. هادشي اللي كاين، ونتمنى تلقاو نتيجه مرضيه بهذا الريجيم. غدا ان شاء الله في الصباح نقدر نشارك معكم، ضروري غادي نصور لكم الوزن شحال نقصت في هذا الاسبوع ان شاء الله. كيف ما في البدايه ديال الريجيم ديال سلسله الريجيم اليوم الاول صورت لكم شحال كان فيا، كنظن 83 و300. دابا ان شاء الله غدا في الصباح غادي نصور لكم شحال رجع فيا بعد هذا الريجيم اللي درت اسبوع 6 ايام. هذا هو النهار السادس، نصور لكم غدا شحال نقصت ديال الكيلو. بالنسبه للاخوات اللي عندهم وزن اكبر كبير بزاف من 9 الفوق، اكيد راه كينقصوا اكثر من اللي غادي نقص انا، حيت انا ديجا درت الريجيم، راه كان فيا واحد الوزن اللي هو كبير ودرت الريجيم ومن بعد نقصت. بالنسبه للاخوات اللي الوزن ديالهم اكبر راه ضروري كينقصوا اكثر، لحقاش كل ما قربتي للوزن ديالك المثالي، الوزن اللي كترتاح فيه، ماشي الوزن المثالي هو ان داك الوزن اللي كيتناسب مع الطول، الوزن المثالي هو الوزن اللي راك كترتاح فيه. بالنسبه لي انا هذا الوزن المثالي ديالي، هو الوزن اللي غادي نرتاح فيه انا، ومني غادي نشوف راسي في المرايه غادي يعجبني الحال. هذاك هو الوزن المثالي بالنسبه ليا. كل ما كان الوزن كبير كل ما في الاول كتبدا تنقص بسرعه، ومن بعد انت كتقرب لذاك الوزن وكيبقى الجسم ديالك ما كينقصش بسرعه. بالتوفيق الجميع ان شاء الله. وغدا ندير معكم الفيديو الاخير من سلسله ريجيم اللي هو الفري، ولا بغيتو الريجيمات نبقاو نجربوهم حنا وياكم، ما عندي حتى شي مشكل. اي ريجيم بغيتو نديرو معكم. كاين واحد الريجيم بالبرتقال حتى هو رائع، الا بغيتو خليو لي في الكومونتير وغادي نديروه معكم اسبوع ان شاء الله. يلا تصبحوا على خير، نتلاقاو غدا.